السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. اليوم يعني جبت لكم وصفة اللي هي سيت اون غوسيت امريكان اوسي، دونك اللي هي لي سينامون هما لي غولي على كانيل. دونك واش يلزم لنا باش نديروهم؟ عندنا هنايا 600 غرام فرينة، عندنا 100 غرام سكر، 100 غرام مارغرين، 230 غرام حليب يكون شويه دافي، 2 حبات بيض، 15 غرام ليفور فريش ولا ليفور انستونطاني، زاز دو سيترون وقرصه ملح. بون اليوم انايا قلت نديرها باليدين، العجينه هذه نديرها باليدين باش الاخوات ما يقولوش ما عندناش ماشينه ما عندناش بيترا باش ما يديروش الكاطو، الوغ نديرو باليدين. نسبقو بلا فارين هايليك 600 غرام، نزيدو لها زاز دو سيترون، نزيد لها قرصه ملح هايليك ماشي بزاف، نزيد لا مارغرين. دونك هاد لا غوسيت هادية تقدروا ديروا كلش على ضربه. نزيد لو سكر هايليك، نزيد لا ليفور فوق لو سكر. دونك كامل هاد لي زانغريديون سيك نخلطهم باش من بعد نزيد الحليب والبيض. دونك نورمالمون 230 غرام تاع الحليب مع البيض يطمونا لا بات ديالنا. فوالا نزيدو البيض هاك 2 حبات بيض هاك، نزيد الحليب كما قلت لكم الا كيكون شويه دافي ديروه كامل. سا ديبون نتوما لا فارين ديالكم كيفاش دايره، سا سبو تزيدو سا سبو تنقصوا الحليب. هذيك انا نورمالمون طملي كامل هاد لاباط هاد لا كونتيتي تاع الحليب. الوغ فوالا راني طميتها كامل. دونك لا كونتيتي تاع الحليب اللي درناها فاتني سوا. دونك on va la pétrir un petit peu ماشي بزاف. Donc je farine le plan du travail avec un peu de farine. هذيك دونك نعجنوها غير شويه، فوالا ماشي بزاف، نعجنوها غير شويه من بعد نخلوها تخمر. فوالا عجنتها شويه لا ماباط، دونك نديرها تخمر واحد ساعه، نخلوها واحد ساعه ونعاود نرجع لكم. دونك هاي ليك لاباط تاعنا طلعت خمرت، دونك نحيو لها لي بلاستيك هايليك كيفاش خمرت هايليك. دونك نديرو لها دوكا لا ديكوراسيون من الفوق يعني اللي تجي لداخل. دونك واش يلقنا بور الحشوه تاع لي سينامون، يلقنا لا كاسونات هايليك ابوبري واحد 250 غرام تاع كاسونات، لا مارغرين واحد 100 غرام، لا فارين باش نسوبودري لو بلان دو طرافاي، اي لا كانيل. هنايا يلق نديرو شويه داخل لا كاسونات، دونك نكثروا شويه يعني واحد ابوبري هايليك نديركم العبر دوكا بلا كويير. دونك ابوبري اون كويير à café نزيد لها وحده تاني. دونك سي ان غاتو ا سينامون، دونك يلقلو لا كانيل هايليك. دونك درتلو لا كانيل داخل لو سكر. فوالا دونك نبداو دوكا نحلو قبل لاباط ديالنا جو سو بودر. Donc je vais faire un carré
ها بحال ان كاري. ما تكون رقيقه ما تكون خشينه. ها نحلو ان كاري بو كاري. فوالا دونك je vais égaliser كامل لي كونتور. هاك فوالا دونك واش نديرو لها؟ نديرو لو بور sur toute la surface. تحبوا تذوبوه تحبوا ديروه هكذايا اون بوماد ديروا هكذا بيديكم كامل. فوالا اذا كيكون فريمون مو ها طومبيراتور امبيونط باش يسهل لكم. فوالا هيك فوالا نزيد لها لا كاسونات avec la cannelle. دونك نديروها كامل sur la surface هيك تغطيو كامل. فوالا دونك كملت كامل لا سيرفاس بلا كاسونات. دونك الا قنروليوها هايليك نديرو هكذا كما راكم تشوفوا هايليك. دونك نرولي فيغ موا. نتوما تروليو مي الا تزيروا تجبدوا فيغ لاغيير هايليك تجبدوا فيغ لاغيير وتروليو تجبدوا ودرو باش يجيكم مزير. كما تجبدوش هكذا يجيكم محلول. دونك جبدوا فيغ لاغيير وجيبوا لعندكم هايليك. فوالا هايليك فوايي. دونك جينا شغل الحربوش on va le découper hein. Donc à peu près découper زوج هكذا دو doigts. Voilà يعرف ميجيش رقيق. فوالا دونك نستفوه في لو بلاطو. كاين اللي يدير هاد لي سينامون دون ان بلاطو يستفهم وهادي حدا هادي، وكاين اللي يديرهم انديفيدويال. دونك لكم الاختيار. انا نديرهم انديفيدويال كوم سا. فوالا ولا عندكم ان بلاطو تقدروا ديروهم هكذا باغ اكزومبل. نوريلكم ديروا هادي حدا هادي ويجوا شغل لاصقين ها. مي انا جو بريفير نديرهم انديفيدويال كوم سا. فوالا هاوليك. فوالا هايليك سي نديرها بليجو شويه بعد. فوالا ندير واحده هنا هايليك. دونك نخلوهم يخمروا ها ومن بعد نطيبوهم. الوغ هامليك خمروا. دونك نديرو لهم الاخر الباديجوناج من الفوق هايليك كامل هكذايا. نديروهم في الفوق. دونك الفوق الا يكون ديجا شعلتوه à 350 degrés. La cuisson ça dure à peu près
30 à 35 minutes، يعني يطيب بالخف ما يطولش. فوالا alors هاوليك هاو طبلنا لي سينامون هاوليك. دونك راهم سخونين، نوجد لهم ان بو دو غلاساج، سي ان بو دو لي à peu près 3-4 cuillères à soupe de lait. دونك نديرو شويه تاع دو سكر غلاس حتى يتقال، ها نديرو له سكر غلاس حتى نشوفوه ثقيل. فوالا هاوليك نزيدو له. دونك هذا جوج pour lui faire des filets de sucre glace pour le gâteau. Je vais vous montrer. Hein? Mais يجيكم خفيف ويجيكم transparent. Il faut كيجيكم هكذايا ثقيل. Donc je vais remplir ma poche à douille. On va faire quelques filets de sucre glace dessus. Voilà. On peut faire un peu. Voilà. Donc on va faire juste comme ça. Donc il ne faut pas en mettre beaucoup, sinon ça sera trop sucré. Voilà. نخلوه ينشف ومن بعد نقدمه لكم في صحن التقديم. دونك سي صا هاوليك نوتر سينامون. دونك زوقناه شويه افيك دو غلاساج من الفوق. تحبوا تزيدوا له باغ اكزومبل دي نوا من الفوق ولا دي بيبيتو شوكولا ولا دي ترونش دو بانان. دونك سي دو سات مانيير لي يذوقوهم هاد لي سينامون. دونك نقسم لكم وحده وتشوفوها كيفاش عامله. هايليك. دونك سي تري بون، il est très mou. هاوليك جربوها اكيد راح يعجبكم. il est très bon. جربوه في الدار. اذا لحقنا لنهايه هذه الحصه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.